بسم الله الرحمن الرحيم. في فيديو جديد معكم أيوب الكريمي. سنتحدث اليوم عن كيفية معرفة شيئين مهمين، وهو نوع الرامات، هل DDR1 أم DDR2 أم DDR3 أم DDR4. وسنعرف ما هي المعالجات التي تدعمها المذربورد لديك. إذا أراد أحدكم أن يشتري معالج يجب أن يعرف ما هي المعالجات التي تدعمها المذربورد لديه. طريقة سهلة جدا. سنحتاج إلى برنامج، هذا CPU Z. سأترك لكم رابط التحميل أسفل الفيديو. ها هو، سنسطب هذا البرنامج وسندخل، سنضغط ضغطتين دبل كليك عادي، سنضغط نعم وننتظر حتى يفتح معنا البرنامج. ها هي واجهة البرنامج. هنا يتيح لك مجموعة من الخيارات. هنا في CPU يعطينا اسم المعالج والكود والتكنولوجي. هنا التقنية 65 نانومتر، يعني يعطيك كم فيه من كم تردد، ويعطيك عدد الألوية. نحن ماذا يهمنا؟ قلنا في أول الفيديو شيئين: نوع الرامات والمعالجات التي تدعمها السوكت لديك. نوع الرامات سنتطرق في أول حاجة إلى نوع الرامات. سنذهب إلى ميموري اي، يعطيك هنا DDR2 DDR2، وهي نوع الرامات لديك، ويعطيك كم حجمها. أنا لدي 5 جيجا بايت. قد انتهينا من الأمر الأول. الأمر الثاني هو معرفة ما هي المعالجات التي تدعمها السوكت لديك. ما يهمنا هو هذا الرقم، كما تلاحظون هذا الرقم سوكت 775 LGA. سننسخ هذا الرقم، سننسخه وسنذهب إلى المتصفح جوجل كروم أو أوبرا أو موزيلا. أنا لدي براف، وسأنسخ هذا الرقم هنا كما تلاحظون، أو في هذا المربع للبحث. وسأبحث عن معالجي. سأبحث عن ها هو كوردو ديو 6550. ها هو كما تلاحظ كوردو ديو 6000 عفوا و550. ها هو. سنضغط كليك هنا وسننتظر معالجة البيانات. ها هو ستظهر. نحن ما يهمنا هي المعلومات: عدد الأنوية 64 بايت، فهو يقبل 64 بايت. فمن لديه هذا المعالج ولديه 32 بايت فإنه يقبل 64 بايت. نحن ما يهمنا هو، سننزل إلى الأسفل. ها هو الجدول الذي يهمنا. جميع هذه المعالجات التي ترون هي التي تدعمها السوكت لدي، كما تشاهدون: كوردو ديو هنا سيليرون، بنتون، كورت كواد، كورت 2 اكستريم. هذه إذا أردت أن تشتري معالج فاشتري معالج ينضم إلى هذه اللائحة. إذا لم تشتري معالج ينضم هذه اللائحة لن يشتغل معك. قد انتهينا من الأمر الثاني، ونتمنى أن تدعمونا بلايك واشتراك في القناة. إلى اللقاء.